أسفرت المتابعة الأمنية لمكافحة جرائم النصب والاحتيال عن تمكن الجهة المختصة بشرطة منطقة الرياض من تتبع مصادر عمليات مالية وكشف شبكات إجرامية في مناطق مكة المكرمة وعسير والمنطقة الشرقية، مكونة من 24 مقيما من الجنسية الباكستانية تتراوح أعمارهم بين العقدين الثالث والرابع، امتهنوا ارتكاب جرائم احتيالية بذات النمط والسلوك الإجرامي، استولوا من خلالها على مبالغ مالية تجاوزت 35 مليون ريال، وذلك من خلال استهداف المواطنين والمقيمين بإرسال رسائل نصية تتضمن ادعاءات وهمية كالفوز بجوائز مالية أو طلب تحديث البيانات البنكية، وبعد إفصاحهم عنها وتزويد المحتالين بها يتم تنفيذ العمليات المالية. كما ضبط بحوزتهم على عدد 73 هاتفا متنقلا لتنفيذ جرائمهم ومبالغ نقدية تقدر ب 67